والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها قد أفلح من وقد خاب من دساها كذبت ثمود بتقواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول فكذبوا فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله